السلام عليكم، معاكم ميس ياسمين من قناة ياسمينولوجي. الأول مرة يشوف القناة، احنا بدأنا في المناعة وخلصنا جزء منها في 4 فيديوهات، هتلاقوا لينكاتهم تحت في صندوق الوصف وهيظهروا فوق. لكن الناس اللي متابعة معايا أكيد عارفين إننا بدأنا المرة اللي فاتت في المناعة في الإنسان، وشرحنا كلمة السر، وهي إن الجهاز المناعي في الإنسان بيتكون من أعضاء وأجسام ومواد و3 أنواع من الخلايا. والمرة اللي فاتت شرحنا الأعضاء الليمفاوية وخلصناها كلها، وفي الفيديو ده إن شاء الله هنشرح الخلايا الليمفاوية وخلايا الدم البيضاء الأخرى. وبداية الدرس هتكون مع الخلايا الليمفاوية. نسبتها هي بتشكل حوالي من 20 ل30% من خلايا الدم البيضاء. نركز في الحتة دي، هي بتشكل نسبة من خلايا الدم البيضاء، يعني هي نوع من خلايا الدم البيضاء. يعني أنا لو قلتلك هي بتشكل من 20-30% من الدم عامة، لأ. من خلايا الدم الحمراء، لأ، هي من 20-30% من خلايا الدم البيضاء. يعني أنا لو اديتلك كمية في الجسم ده من خلايا الدم البيضاء، يبقى فيه من 20-30% من الكمية دي نوعها خلايا ليمفاوية. يعني الخلايا الليمفاوية هي من خلايا الدم البيضاء وبتشكل نسبة من 20-30. مكان تكوينها، بتتكون جميع الخلايا الليمفاوية في نخاع العظام الأحمر. فاكرين في الفيديو اللي فات لما قلتلكم إن نخاع العظام بيتكون فيه خلايا الدم الحمراء وخلايا الدم البيضاء وصفائح الدم؟ وبما أن الخلايا الليمفاوية دي نوع من الخلايا الدم البيضاء، يبقى هي أكيد بتتكون في نخاع العظام. ولكن الخلايا دي في بداية تكوينها مش بيكون ليها أي قدرة مناعية، لكن بتستمر في عملية النضج والتمايز، وبعد ما بتنضج وتتمايز بتتحول لخلايا ليها قدرة مناعية بتشارك في حماية الجسم. زي الإنسان ما ينفعش إن هو يكون صغير ولسه ما نضجش وكبر واديله مسؤولية كبيرة، لا، هستنى لغاية ما يكبر وينضج وبعد كده هيكون ليه وظيفة ومسؤولية. وظيفتها ايه بقى بعد ما بيحصل لها نضج وتمايز؟ هي زي الحارس، عمالة تدور في الدم بتبحث عن اي ميكروب غريب بيحاول ان هو يغزو الجسم وتروح ماسكاه، وبعدها تشغل الآلية المناعية بتاعتها علشان تتخلص منه. أنواع الخلايا الليمفاوية، في 3 أنواع من الخلايا الليمفاوية في الدم، وهنشرح كل نوع منهم بالتفصيل. والنوع الأول هو الخلايا البائية B cells، والنوع ده بيشكل، بصوا علشان اللخبطة جاية اهي، بيشكل من 10-15% من الخلايا الليمفاوية. خلوا بالكوا قوي هنا، الخلايا البائية بتشكل من 10-15% من الخلايا الليمفاوية، لكن الخلايا الليمفاوية بتشكل من 20-30% من خلايا الدم البيضاء. يعني خلايا الدم البيضاء جواها أنواع منها الخلايا الليمفاوية، والخلايا الليمفاوية جواها أنواع منها الخلايا البائية اللي بتشكل من 10-15%. مكان تكوينها سهلة جدا، هي الخلايا الليمفاوية بتتكون فين؟ بتتكون في نخاع العظام الأحمر. طيب الخلايا البائية دي ايه؟ دي نوع من أنواع الخلايا الليمفاوية، يبقى أكيد بتتكون في نخاع العظام الأحمر. وظيفتها كل اللي عليها إنها تتعرف على أي ميكروب أو جسم غريب زي البكتيريا والفيروسات، وبعدها تلتصق فيها وتقوم بإنتاج أجسام مضادة علشان تدمر الأجسام الغريبة. كده خلص أول نوع من الخلايا الليمفاوية. ندخل على تاني نوع، وهو الخلايا التائية. نسبتها، لما أجي أقول نسبتها أقول نسبتها في إيه؟ أكيد نسبتها في الخلايا الليمفاوية، لأن هي نوع من أنواع الخلايا الليمفاوية. المهم نسبتها كام من الخلايا الليمفاوية؟ 80%، وده رقم كبير. يعني 80% من الخلايا الليمفاوية نوعها خلايا تائية. مكان تكوينها ونضجها زي ما قلنا بالظبط في الخلايا البائية. الخلايا التائية دي نوع من أنواع الخلايا الليمفاوية، والخلايا الليمفاوية بتتكون في نخاع العظام الأحمر، يبقى أكيد الخلايا التائية بتتكون هي كمان في نخاع العظام الأحمر. بس الخلايا التائية بعد ما بتتكون في نخاع العظام بتروح على الغدة التيموسية علشان تنضج وتتميز،
والجزء ده ذكرناه كمان في الفيديو اللي فات. أنواعها بتتميز ل3 أنواع، يعني بعد ما بتتكون بتروح للغدة التيموسية علشان تتميز وتختلف ل3 أنواع. يعني بتدخل الغدة التيموسية اسمها خلايا تائية فقط، بتخرج من الغدة التيموسية اسمها خلايا تائية مساعدة أو خلايا تائية سامة أو خلايا تائية مثبطة. تعالوا نشرح كل نوع منهم بالتفصيل. النوع الأول من الخلايا التائية بيكون الخلايا التائية المساعدة. وظيفة الخلايا التائية المساعدة هي ما بتتعاملش خالص مع الأمراض والأجسام الغريبة، هي بس بتروح للخلايا التانية والأنواع الأخرى من الخلايا التائية وتحفزها علشان تقوم بدورها، وكمان بتروح للخلايا الباقية وتحفزها إنها تنتج أجسام مضادة. وظيفتها بالظبط زي اللي مش بيحب يدخل نفسه في الخناقات، هو بس بيحفز الأفراد إنهم يتخانقوا من بره من غير ما هو يدخل خالص في الخناقة ولا يتعامل. النوع التاني من الخلايا التائية هو الخلايا التائية القاتلة أو السامة. والنوع ده من الخلايا ما عندوش رحمة خالص، بيدخل على طول يهاجم الخلايا الغريبة عن الجسم زي الخلايا السرطانية والأعضاء المزروعة وخلايا الجسم اللي بتكون مصابة بفيروسات. النوع الثالث من الخلايا التائية وهو الخلايا التائية المثبطة أو الكابحة، ودي آخر نوع وبتعمل آخر عملية المفروض إنها تحصل بعد قتل الأجسام الغريبة. يعني خلاص الخلايا البائية والتائية قامت بالواجب وتخلصت من الميكروبات والفيروسات، تيجي بقى الخلايا التائية المثبطة وتقول لهم بس كفاية عليكم كده، ارتاحوا شوية، لأن النوع ده من الخلايا هي اللي بتنظم درجة الاستجابة المناعية بالحد المطلوب. يعني الخلايا دي بتشوف الخطر اللي بيهدد الجسم، تشوف هو كبير ولا صغير، وعلى أساس درجة الخطر ده بتنظم جيش الخلايا المناعية اللي هيطلع عشان يحارب. فلو الخطر ده كان كبير بتنظم استجابة كبيرة وجيش كبير من الخلايا المناعية علشان يطلع يهاجمه، ولو لقيت ان الخطر ده صغير وبسيط هتنظم جيش بسيط من الخلايا المناعية يهاجم الخطر ده. فهي اللي بتحدد الاستجابة بتاعت الجسم تكون كبيرة ولا صغيرة. تاني حاجة بتعملها انها بتثبط او بتكبح الخلايا البائية والتائية بعد القضاء على الكائن الممرض. ما الخلايا البائية والتائية مش هتفضل شغالة على طول، فبتيجي الخلايا التائية المثبطة توقف عملهم. كده خلاص الخلايا التائية كلها خلصت. تعالوا نجمعها مع بعض كده بتركيز. أول حاجة الخلايا التائية بتمثل 80% من الخلايا الليمفاوية، وبتتكون من 3 أنواع. أول نوع هو الخلايا التائية المساعدة، ودي اللي بتنزل كده قبل المعركة تسخن الخلايا التائية التانية وتحفزها علشان تقوم بدورها. تاني نوع وهو الخلايا التائية السامة أو القاتلة، ودي اللي بتنزل تهاجم وتتخلص على طول من الميكروبات والفيروسات. تالت نوع هو الخلايا التائية المثبطة أو الكابحة، ودي اللي بتنزل تهدي الخلايا بعد ما تتخلص من الأمراض. وبكده نكون خلصنا نوعين من الخلايا الليمفاوية وهما الخلايا البائية والخلايا التائية، وناقص لنا النوع الثالث من الخلايا الليمفاوية وهو الخلايا القاتلة الطبيعية. بتوجد بنسبة من 5 ل 10% من الخلايا الليمفاوية، ومكان تكونها ونضجها أكيد في نخاع العظام الأحمر. ووظيفتها من اسمها هي اسمها خلايا قاتلة طبيعية، وهو ده دورها إنها تقتل وتهاجم الخلايا المصابة بالفيروسات وبتقضي عليها عن طريق الإنزيمات اللي بتفرزها. وشكرا على كده خلصنا الجزء الخاص بالخلايا الليمفاوية. بس قبل ما ننتقل للجزء اللي بعده تعالوا ناخد رسمة هتوضح لنا وتسهل لنا توزيع النسب في الخلايا الليمفاوية. لو قلنا ان الخلايا الليمفاوية بتتكون من 10% خلايا بائية وبتتكون من 80% خلايا تائية، بقينا كده 90%، يبقى اللي باقي هم 10% بتوع الخلايا القاتلة الطبيعية. يبقى الخلايا الليمفاوية بتتكون من 5 ل 10% خلايا بائية و5 ل 10% خلايا قاتلة طبيعية و80% خلايا تائية. بكده احنا خلصنا تركيبين من الجهاز المناعي في الإنسان، وهم الأعضاء الليمفاوية اللي خدناها في الفيديو اللي فات، والمرة دي شرحنا الخلايا الليمفاوية. وتالت مكون هنشرحه
من مكونات الجهاز المناعي في الإنسان هي خلايا الدم البيضاء. خلايا الدم البيضاء هي 4 أنواع. النوع الأول هو الخلايا القاعدية، وده بيكون شكلها. تعالوا ندخل على وظيفتها. بتكافح العدوى، خاصة العدوى البكتيرية، يعني بتكافح العدوى اللي بتحصل بسبب بكتيريا. وده لأن الخلايا دي بتحتوي على حبيبات، يعني الخلايا اللي هي الخلايا القاعدية دي عندها حبيبات. الحبيبات دي بتفتت خلايا الكائنات الممرضة اللي بتهاجم الجسم، يعني بتروح للخلية اللي بتهاجم الجسم وتفتتها. تاني حاجة، الخلايا القاعدية بتقوم ببلعمة الكائنات الممرضة، يعني بتبلع الكائنات الممرضة. النوع التاني الخلايا الحامضية، ده شكلها بيكون عامل زي السماعات شوية، ووظيفتها هي نفس وظيفة الخلايا القاعدية، ان هي بتحتوي على حبيبات بتفتت خلايا الكائنات الممرضة وبتقوم ببلعمة الكائنات الممرضة. النوع الثالث الخلايا المتعادلة، وده بيكون شكلها وظيفتها بالظبط برضو زي الخلايا القاعدية والخلايا المتعادلة. وبكده الثلاث خلايا اللي قلناهم اللي هما القاعدية والحامضية والمتعادلة بيشتركوا ان شكلهم فيه حبيبات وان وظيفتهم واحدة. بس احنا قلنا ان خلايا الدم البيضاء بتتكون من 4 انواع، صح؟ والنوع الرابع من خلايا الدم البيضاء هو الخلايا وحيدة النواة، وده بيكون شكلها مفيهوش حبيبات، ووظيفتها انها بتدمر الاجسام الغريبة وبتتحول وقت الحاجة لخلايا بلعمية. يعني هي مش على طول خلايا بلعمية، لا، هي وقت الحاجة، وقت ما الجسم يكون فيه فيروسات واجسام غريبة كتير بتتحول لخلايا بلعمية بتلتهم الاجسام الغريبة عن الجسم. بينتهي جزء خلايا الدم البيضاء بملحوظة مهمة، وهي ان خلايا الدم البيضاء اللي انواعها قاعدية وحامضية ومتعادلة بتكون في الدورة الدموية لفترة قصيرة، ممكن الفترة دي تتراوح من عدة ساعات لعدة ايام، بتفضل يعني ماشية مع الدم فترة صغيرة. وممكن ان انا اميز بين الثلاث انواع دول من الخلايا عن طريق الحجم واللون بتاع الحبيبات اللي بيظهروا تحت المجهر. كل نوع منهم حامضية او قاعدية او متعادلة الحبيبات بتاعتهم بيكون ليها لون وحجم مختلف، اقدر اميز بيه الخلية دي نوعها ايه. وكده احنا خلصنا كمان خلايا الدم البيضاء وانواعها، والمرة الجاية ان شاء الله هنكمل اللي باقي من تركيب الجهاز المناعي في الانسان. لو عندكم اي اسئلة او استفسارات او حتى اقتراحات اكتبوها تحت في الكومنتات، او ابعتوها على مواقع السوشيال ميديا اللي هتلاقوها تحت في اول كومنت، وجاوبوا على السؤال اللي فوق في الدايرة البيضاء. وياريت تشيروا الفيديو منكم علشان هما كمان يستفادوا. اشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي.